عندي وقت، بس عندي شغلتين. اولا اقول اشوف مصطفى سند وزير بحكومة يرأسها محمد الشياع السوداني. لو هسه يعطيني وزير نفط ونائب رئيس وزراء ويعطيني مجلس وزراء نصه. يعني هسه لو جددت الولاية ما وانت كتلتك والمتحالفين معها يسعون لوزارة، ما راح تاخذها؟ ما اخذها ابد ابد، احاربه. وين تعطي وجهك بالولايه الثانية؟ للهور. زين، شو تروح تسوي هناك؟ اسوي تنظيم مسلح. كريم ماهود انت. زين، ليش ما عشت حياتك؟ ليش؟ هاي خلينا نختم بيها. ليش؟ عيش حياتك. شو اسوي يعني؟ شاب، راتبك زين، هسه انت لا تقدر تسافر، لا تقدر تعيش مثل اللي بعمرك. مرتاح والله، مرتاح، ضميري مرتاح. يعني هسه انا ممكن اروح اجي اسافر، اطلع، انضغط، اروح بمكان ممكن اغير به نفسيتي. جابك على هالطلايب؟ انا اعتقد هو العالم عبارة عن سجن كبير، فانت ما يفرق انه يوم تسجن نفسك في قفص صغير او سجن كبير. يعني هو قاعد برا واللي يحكي عن النظام السياسي ما هو يتحسر اليوم على دخوله للعراق، يعني عليه اوامر قبض ما يقدر يدخل، صحيح ولا مو صحيح؟ ما الدنيا تضيق بعينهم هالقد دول طالعين برا يتامرون على النظام السياسي. هذول الاسماء المعروفة اللي جاي تشنع وتشهر بشخصياتنا ورموزنا وبينا. انت هسه تقدر تسافر طبعا. انا مرتاح بغض النظر، انا مرتاح. تعيش حياتك، تروح تاخذ عائلتك، تروح تقعد بمطعم، ممكن تشوف. هاي خصوصية، الشباب يحبون يقصوا الصور، انا ما اقدر اطلع عائلتي وياي لان ما اتصور. لا ما اقصد على هاي، يجوز اي واحد انت عندك عداوة يدزك على واحد يسوي يخليك بموقف. لا لا لا، انا موقفي بالشارع كلش حلو. هسه انا اطلع انا وياك نتمشى بشوارع بغداد. زين، وبدون حماية، وشوف ردة فعل الشباب، اذا سمعت لك حكاية مو زينة، اذا سمعت لك واحد صيح عليك عسى ما بسيارة ماره، اذا سمعت لك ابو محل، والله هذا هسه هذا من اخذته من قصر دعاية لهم، قصر اسمه قصر البدلة، يعني اروح هناك يتوسلون انه ما ياخذون فلوس من عندي، اروح للتكرم الحذيه ما ياخذون، اروح للحلاق ما ياخذ. تتذكر مرة اللي حكيت بها انا بجروب؟ واحد بظهري قاعد بمطعم ما ادري ويا حبيبته ويا زوجته يسولف بيك، لا انت مطلعها لا اسولف مصطفى سند. انا اشكرك. شكرا لك. الامين العام لتجمع اسس الوطني، رئيس كتلة ابشر يا عراق النيابية، شكرا لك، بس مو تقطع ويانا. لا يوصلك الدور ان شاء الله. اذا الدور احنا قليلين، قليلين اصدقائك. ان شاء الله. اشكرك جدا. شكرا لكم مشاهدينا الكرام، حلقتنا انتهت، انتظرونا باكر باذن الله، مع السلامة.